سلام l'équipe، j'espère que vous allez bien، ان شاء الله تكونوا بخير. جاتني اليوم بولو 2012، ال problème تاعو في la direction assistée. قال لك اخويا ثقيله، تقوم تدور في تراكتور. تبقى le voyant تاع la direction assistée صفرا شاعله، وكي نسكانيو خويا، كي تسكاني هذه، هذا message موجه لصحاب les électriciens، les scanners. كي تسكاني la direction assistée وتخرج لك borne 30 direction assistée ولا تخرج لك dysfonctionnement direction assistée، عرف بلي المشكل في la direction assistée، automatiquement روح بدل طول. نصيحة يعني لازمك تفيريفي قبل اخي العزيز، تفيريفي l'alimentation الكبيرة est-ce que تلحق ولا ما تلحقش. عنده deux prises، دوك نوريكم خاوتي قبل. هذا هو الموتور تاع l'assistée، هنا عنده هذو deux bornes plus ou moins، وعنده منا هذه l'affiche. الفيشه هذه راهي تجي l'angle de braquage من la direction assistée، من ال climard، يجي fiche affiche يركب في ال climard، capteur لي في ال climard يركب هنا. وعنده هنا alimentation plus deux contacts، تلقاو la couleur تاعو اصفر، و deux fils تاع ال K-Line، deux fils تاع ال réseau canne. انت واش تفيريفي في le moment هذه؟ vérifie le plus le moins يلحقوك، plus كبير و le moins و les prises deux contacts. كي تكونفيرمي منهم باللي لحقوا هنا الموتور تاع l'assistée، خلاص c'est bon، بدل الموتور تاع l'assistée متالي. علاه ال problème كيفاه يوقع في الموتور تاع l'assistée هذا؟ من الماء، parce que لي راقبتو ال passage de roue. خاوتي صحاب السيارات، ما تستهزاش برك في البولو وفي الايبيزا، الموتور تاع l'assistée راه راكبتو ال passage de roue. attention، دوك جاية الشتاء خويا، ال passage de roue تاعك لازم خويا تنظمو، لازم ما تدخل لك حتى قطرة تاع ماء ليه. هو juste يدخل له الماء في le calculateur راهو يفزد لك à casse، راهو يدير 3 ملايين ونص. خويا علاه تخسر 3 ملايين ونص وانت قادر تشري passage de roue ب 250 الف؟ والله ركبوا خويا خير من تعود لك في خساره. ها السيد مسكين خسر الموتور تاع assistée ب 3 ملايين ونص، سبتو شني passage de roue، جات هذه الامطار dernièrement، ها فسدت الموتور تاع l'assistée. ها ركبنا الواحد 3 ملايين ونص، ça y est c'est bon. دوك la direction assistée تطفى le voyant باذن الله. ها نسكانيو la direction assistée، يعني الكاميرا تاعي ما عمباليش بها لا راهي تصور هكذا، عفوا. ندخلو code défaut، voilà، ها capteur aide au braquage. كي نحينا l'affiche، voilà، نديرو l'effacement de défaut، ça y est c'est bon. ها باذن الله ça y est c'est bon، صلحت له l'affaire باذن الله تعالى. même الموضوع، voilà، تشعل ال volant تاع la direction في ال contact، juste تنوض، c'est bon، تطفى. ها volant خفيفة لبس عليها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.